بدأ محمد صلاح فصلا جديدا رفقة ليفربول بعد أن أعلن النادي الإنجليزي تجديد عقد الدولي المصري ليواصل صاحب ال 32 عام مسيرته المميزة رفقة الريدز بعد توصل الطرفين إلى اتفاق نهائي بعد سلسلة طويلة من المفاوضات. وأعلن ليفربول تجديد عقد محمد صلاح للنادي الإنجليزي دون أن يكشف عن مدة التعاقد لتستمر رحلة الدوري المصري في ملاعب ليفربول، والتي بدأت في 2017 وكانت حافلة بالألقاب وأرقام قياسية. وبكده محمد صلاح هيكمل مع ليفربول حتى صيف 2027. وزي ما أكد كابتن محمد أبو تريكة قبل كده إن محمد صلاح تفكيره إنه يكمل في المستوى العالي مع ليفربول. أما الصحف العالمية فتكلموا كتير قوي عن خبر تجديد تعاقد محمد صلاح مع ليفربول. على سبيل المثال صحيفة ديلي ميل الإنجليزية قالت إن اللاعب جدد مقابل 350 ألف جنيه استرليني أسبوعيا. ووصفت صحيفة ديلي ميل الإنجليزية تجديد محمد صلاح بأنه انتهاك لسياسة النادي، خصوصا أن ملاك النادي بيترددوا في منح عقود جديدة للاعبين فوق سن ال30. أما صحيفة ذا جارديان قالت إن محمد صلاح يوقع عقد جديدا للبقاء مع ليفربول حتى عام 2027. أما صحيفة بي بي سي قالت عن خبر تعاقد محمد صلاح مع ليفربول إنه قدامه فرصة لإضافة المزيد إلى أهدافه 243 والتمريرات الحاسمة اللي وصلت ل 109 اللي قدمها مع ليفربول في 393 مباراة. أنت شايف إن محمد صلاح هيقدر يستمر في المستوى العالي بالأداء العالي